كشون ولما من أضج أبكي لي من عذاب وشدته من طول البلاد لمدتي فإن سيرتني للعقوبات مع أعدائك فجمعت بيني وبين بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فأبني يا إلهي وسيدي ومولاي ربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وهبني يا إلهي صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار رجائي عفوك فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم الصادق لئن تركتني دقيقا لا ضجن إليك بين ضجيج الآمرين ولا أصرخن إليك صراخ المستصرخين ولا أبكين عليك بكاء الفاقدين ولا أنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية